السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون، حياكم الله تعالى في هذا الفيديو الجديد من برنامج تدبر في آية. من الآيات التي أوقفتني ورأيتها تطابق أحوال كثير من المسلمين والعرب في هذا الزمان الذين بخلوا بأموالهم ولم يتصدقوا بأموالهم واستعملوا أموالهم في معصية الله عز وجل في كثير من طرق الحرام. قوله تعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. جعل الله تعالى المال والبنون في هذه الحياة من الزينة التي يتمتع بها الفرد المسلم، ولكن فقط هي عبارة عن وسيلة يتعبد بها الإنسان ووسيلة يتقرب بها إلى الله وليس غاية. ولكن للأسف كثيرا من المسلمين في هذا الزمان جعلوا المال من الغايات، يكسبونه ويسعون لتحقيقه ويسعون لكسبه، فإن هذا الأمر لا يجوز في ديننا الحنيف بهذه النية. ولاحظت كثيرا من المسلمين في هذا الزمان عندهم هذا الفكر إلا من رحم الله تعالى منهم، يسعون لكسب المال. والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر حديثا يوافق هذه الآية، بين فيه أن القلب المؤمن العبد إذا اكتسى بحب الدنيا والمال فإنه يفنى وإنه يبلى وإنه يهرم وإنه يسود. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كان لابن آدم واديا من ذهب لابتغى له ما ثلث ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب. للأسف كثيرا من الناس اشتغلوا عن دينهم ولم يكن لهم هم إلا المال. وهذا واقع يعيشه كثير من المسلمين، نعوذ بالله من أن وحتى النبي صلى الله عليه نعوذ بالله أن يجعل الله تعالى في قلوبنا حبا للمال واتخاذه غاية لا وسيلة. حتى النبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث آخر: اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. فنسأل سبحانه أن تكون الدنيا فقط مزرعة لنا للآخرة ونعمل فيها بالعمل الصالح، ولا يدخل المال في قلوبنا ويجعله فقط وسيلة لنفع المسلمين. اللهم اهدي المسلمين للحق وأرشدهم للصواب ودلهم على الخير أينما كانوا وحيثما وجدوا، واهدهم إلى سواء السبيل. هذا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى آية أخرى وحياكم الله. أصور معكم بعض المناطق في هذا البلد الغريب.